راديو تግራይ ዜና ሓደ ሰዓት ጀሚሩሎም ንሓደ ሰዓት ክጸንሑ ክትከታተሉና ብኽብሪ ቀደም بمنجستي فيدرال زوجة حدش أواج تارجع مغيار أبي بصح زبل زرزر زينا حد ساعات زعلت كلا ليكم يوم مسكرم سلاسة علم لخم معلت عنا أمره مخانو تفلترو بخمين نمنتين مسكرم سلاسة يخبر بعمقة حبرتا كنكاف لكمينا قبل زينا وصعد ما فينزويلاويت بوليتيكانيا ماريا كورينا ماتشادو بخمي تعواتي تشلمات نوفيل سلام كوينا إسرائيل سراويتا كاب غازا موزع مجمرة علم لخاو ميدياتات الناس أبصابا يركبا اليومن كالوت سبورتاوي تحسوتات زينا حدا ساعات راديو تግራይ بقطع فنوات 918 كيلو هرتز بي اف ام دما 98.0 حبيركم كصنحيو استير غبرسلس مسترኛ تكنيشال يوحنس حبيرناكم كنصنحنا فلما اب ايدنا بزلو حبريتا كنجمر كاب كتما مغلا بحنت ايسوزي مكينا استفانو سوسان شوعتن كوللتي باكرات ጸጥታ ተحيزوم أخوللنتهم يتصار مهلاو بوليس كاليزو أبي زحلفوان 37 كوللتي تصعنت منيباس أبي وردا 7 اندرتا كلا ملازات تحيسا كتملت ازفتنات تشكركريت بأكلات ጸጥታ اتي غابي بطيت توقيعة أبي قصر مو على يذكريوم نوع سعود ما لومي 30 مسكرم كل تشحن 10 شمونتنا متمرت كابزين مملات كاب كتما مغلب بحان تايسوزي مكينا استفانو سوسان شوعتن كوللتي بأكلات ጸጥታ تحيزوم أخوللنتهم يتصار مهلاو ممرحي بوليس زوادو ومراق جليزوم كم ممرحي حلفي ممرحي بوليس زوادو ومراق كوماندر أبرها وردم اتهم كابزواتات مراق معرف مأخلاين مغلن توقيسوم استخاخو كوللتي ناب 3 مسكرم كلتشعن 10 شموانتن عمتمرت زوجح ساعات شوعات ليتي كيلا كيف تشخم بزل مهنات 26 دقيقة نستو تحت عدم زركوهم سوسان شوعاتن كوللتي ببرخة تحابيهم كخدو بأكلات ጸጥታ ተተحيزوم اللويلوم مبزحتهم دما جنا أبناء 24 ساعات عنحيتهم كفو سدتن شرحتات دللتن أسكححوم ناولدهم كملسو كمزهزازو قليزهم كبل اتتصابصاب يملاخت سلازي مناسي جنا أبيد دللتي قدم مودقهم هيوتومن هيوت سدرومن كوحاسو تصويعهم اتهم حلافي تصويعهم كبل كوميشن بوليس تግራይ حبيرلهم كالي حبريتا بعال زجبرة تأمر أو نجريمة أبوردا عدوى بدمكات 29 مسكرمن 3 مسكرمن بدمكات زخبر بعليو أبي حمشك في زمن تسعة قدسان أبي عدوى دابا زمارم بحدا أبي زنور لوان قدس أجلوت المهاب زجور لهم قداسن مملم انتحتو أو نيساق فلا ما يشمم أو نجريمة استوهم خفلتي سلازيك أمسوم مخفلتي سلازيك أمسو آتيوم مقداسي جمرم أتم استرفو قدسان كميلو بليعو يقدسي لهم منفسه حميت يحميهم أو نيساق مالتون أو نجريمة إذا حميت بمنفس يقلت علم دحر قداسة تستوهم مخفلتي كما زي بلعوه بمرأي دحر حزقن بحادك النبري بالنان بمال امن اصواتن أسعيبهم كابن دابا زمارم ناب دبر منكرات قدس ميكائيل عدوام كاب دبر منكرات قدس ميكائيل عدو دما ناب قدام أو نجريمة جرمكا جريمة نجاسي بمال فلي تأمر كم سرحو يقلت نستعمرات المذكر اتزنوحن بحتى ونقعزو تاوت ببعمتو مسكرم 29 تاوت أو نجريمة نابي دبرة منكرات قدس ميكائيل عدوا بدمكات تعجيو بموراد مسكرم 3 بدمكات نابي بوتو نابي قدام أو نجريمة يملس بزي مسرت ما لومي كاب دبر منكرات قدس ميكائيل بمؤمنان تعجبو نابي قدام أو نجريمة يقعز كم زلو حابرتا زرخبنايو يملاخت نابي لوم عنتي علم لخا معالتي تعنا أمرويو ببعمتو 10 تطقمتي كم أبقزازر أوروباوان علم لخا معالتي تعنا أمرو ناتبها لي خبر زبعل تعنا أمرو نخعبقن جنزابن مفتارن بجنكتن كالوت أقامات تعنان نزساقو يدماه نمدقاف سعارتات نمودابن زعلمم علم لخا بعليوم كابزبتو السغي أبي مكل خالحمام أمرو نزلو نقحات خعبون استفل لي سرحتي زعم ملويوم أبي 19 كلتن قزاتر أوروباوان بعلم لخا فيدريشن تعنا ستايشة أزي علم لخا بعل كل كوننو زقبان مسارتو سواء مسل زخونن تعنا أمرو كحلو استفل لي سرحتي يسرح لهم سبسبات تعنا كم زملختو بدرجة علم كاب حدا
كساب حمشت سبات صقم طعنا امرو كغاطموم يخليو بفلاي تفطراو حدغاتات كويناتن عغرغرن إلوون استدخمه سرعات طعنا اب زللو كورنعات عالم زنبرو حزبታት اتوم قندي تقالعت حمام امرو كم زخونو حبريتا ودب طعنا عالم يملخت عالم لخ مالت طعنا امرو مخنيات بمغار نحمام امرو تقالعت زخون سبات محجاز انت تخيل دما كم والكسب طرح زي كونس كم محبرسبون حويت كرغاغصن داغم هنصت كقلاطفنون حجازي زبله ودب طعنا عالم سلاز دما طعنا امرو واغا كوهون بتخرت كسرحلون زغباي يبل بزي طعنا امرو طعنا كالوت كفالات اكالات دقسه مرغغاز اصقام مخانو زملكتو صبصبات طعنا سبات طعنا امروم وترو ككتاتولون ككناخون كم زغبا دما زرخبنايو حبريتا يرد ازيلنا بزرزرنا بزحزنايو زينانتن مص تبصحنت غلغالوت سنا امرو طعنا نمعباين ملمعي زيغان مفتارن كله حلافنتو كواصا يغبا تبهيلوم زستبهلا علم لخ معلتي سنا امرو طعنا امراوي طعنا اب حدغتاتن هزوز كونتاتن بزبل مري حساب اب كتما مغلا اب استخبرلو اوانيو مسارحتنا اياسو برها توسخ حيزلو سيستر هيروت سلامونن ايت كلاي مبرهتون سمويا طعنا سنا امرو خوينوم اب تግራይ بزنبره جونس هيداو كينات مخنيات بصقم طعنا امرو استطقع سب قطر يبزح كم زلو يزاربو اتوم سمويا نزي زبلو علم لخ معلتي سنا امرو طعنا بمتحبار بيرو طعنا تግራይ ጉጅለ كيلاتات امرو طعنان محبراو سنا لبونان SOS اب استسالطلو وانيو زي حوي محبرسب بزح سلازلنا نزي تاكلنا حدحد ببلان تقعزنا زي محبرسب زي خمغيرو طعنا عمرو تحلو محبرسبنا تمليسا ذات قدم زنبرت تግራይ تمليسنا خمغيرنا نمصا زبل حسابي زلو مستزنار قلولا قدم حسر ايام زي فلت حماسنا عمرو حزي مسيم قدم حزي نفلطمون حزي امصاصوم تغير ملكتهم خم نعملت حد حمام قدم حزي فلطو زنار خاص خذ فيليب زال مهنياتو تو زنار ما سيف زمصو صعبين سلازكون يدول تخواس حيولي تكزي حزي قدم حزي بزح زيت خو حمام حز مسيس نحز طرح زي خنس وي نزحز له جينيريشن زي خنس تحاويص انه كاب 25 كاب 30 عام تحاويص انه مدحر غزي ناي جينيريشن كفتتون يفطر كابز صقم نموصاينه تبصحنت غلغالو سنا امرو طعنا نمعباي ملمعي زغا نمفتارن كله حلافنته كواصا يغبا يبلو ابز دما تكالات هايمانوت سميا سنا لبنا منغستاون زي منغستاون تكالاتن بعلو منغستن سوانا سلازخونو بقصالنت كسرحلو كمزغبا اتوم سميا يغلصو كتنقم تخيلي خاطر سلازلك قالوا معانتي نيطعنا امرو صقم لك مالت يخرينا خمز عينت كسمعنا خلقنا من تكن خيدلنا طعنا امرو زلو حكم ويدم حكمناتات بمخاد انا طعنا امرو صقم لنا دي الليلقا انت نحاجز مدلاي كنا قداسي يسخون مالتي لمثال يوم الساعات قد نحكمنا خير تحكموا الجزيه بسلك اللي هو والقلقلت ازلو خوينو نصا منم عينت فيها بزيول بنصا ديويلهم حكمنا ناسنا امراوي حاجز رخو عدل له تاسلكي 715 شهور دويلهم امنيا ساعات نصا ناسنا امراوي سنه البناوي الوين مسات حزا قالو مسول في التاساسر حاجز كرخو زخوريو باعتهم اغلبت مراوي كايو تساتفتي مدرخه امراو طعنا ابي حدغاتاتن هصص كوناتن نحويتن طعنا سنا امرون حجز منغستن غبرت سناي تكالاتن كما زطلبن ጉዳትና ሰፊሕ ስለ ዝኾነ ተካላው ብዝኾነ መንገዲ ክስራሐሉ ይግባይሎም ዘለና ዓቅሚ ተጠቂምና ናብ ባይታ ወሪና እንተሰሪሕና ድማ ለውጥ ምምጻእ ከመ ዝካል ይዛረቡ ዋላ በት ዝድለ መጠነ ይኹን ለውጥ የምጽእ ከም ዘሎ ምስክሪና ኩላትና ግን ድማ afti መፍትሒታት ሲ ብስርኻ ከመይ ከና ክንሓዊ ዝኣክል ሕውየት ክነምጽእ ብንኽእል ገባብና ንኸይድ ዘለና ዝብል ካፍቲ ዝተባሃለን ላዕል ውጽእ ዝብል ሓሳብ ከቅርብ ደልየ ኣለኹ ቢሮ ጉዳይ ደቂ ኣንስትዮ ክንከርከለና ብርክዝ ዝብላ صوتهم متقعتي وصحوا نافت بيروح مسح كلا كجلجلا كلا بينا ابروتش زبل ما يبعلو كله يقول لي نجر كنت نايم ندال هز قداي او كسرحوا له العاقمتات هذا السبب بسكتروا اذا فولي قلحتاتو وكسرحوا له زخل من قد تزهلونا نيرو وجز حشا وصيت كنا مزقون خلينا الي حسب تا بوينت تبهل اب هيلينج تعم بوينت لخونت جس هايكينج معنات نعلي تمكرس ل مور جيرس لواقع له دمتا انا دحين لي مور اوف مايند سيت ويم دغمو توم تمكرنا لمدتاتنا صنققنا امطقام بقراصነት ተሰርሕና ለይልወጥ መንገድ የለይ توكالي بيرو طعنا تግራይ ዶክተር ስምዖን ገብረጻድቅ በወገኖም በደረጃ ዓለም በኩናትን ካልኦት ጸገማትን ዝሓለፈ ሃገራት ካብ 5 ሰብ እቲ ሓደ ጸገም ጥዕና ኣእምሮ ከመ ዝበጽሖን ኣብ ትግራይ ብዝነበረ ጆኖሳይዳዊ ኩናት ምኽንያት ድማ ብጸገም ጥዕና ኣእምሮ ዝተጠቕዐ ሰብ ካብቲ ብብርክ ዓለም ዘሎ ቁጽሪ ዝዛይድ ምዃኑ ተዛሪቦም
حزر ما تاريخ بزعلت لو حبريتنا أخون كنا كافلكم كرات سماعتي هزو تقرأي تدعني نقول كابز نبرة بهرا وطعن مدباوي جقونا نسيرو نابي زقبو برخا كديو دك هزبي أبي برخان برتاو قارسين تجمرو لسان اتي حال زبل نبرة قارسي كوينا كتقلقل دمس ويانا تقرأي بزبل تتأي شايولنا زرخبنا يو حبريتام تقهداي كوينا سرحا كم زعلت 3 مسكرم هيلا جميرا 3 مسكرم 19 كلتنا متمرت دمس ويانا تقرأي أبي برخاتات ساحل تمسريتو بتشعو هزبي نايتي تعواتاي قالسي أكال كخون بستوسنة ناي من نقاح مودابن معداقن زمة مسرات سفح موعوعن مسراتن زحاتت وسان وقت نيروم نزين بحفشانة قالسن نمعوات ككال مخفات ميديا بفلاي دما إلكترونيك ميديا أقداس نيروم نزلوخ تشكي ما دما دمس ويانا تقرأي بزعلت أبي برخاتات ساحل بحالوت تمسريتام دمس ويانا تقرأي أبي قرلي كافتم قرلي زتانا قدنا يوم عبيت سرحتي حاد خونو تاريخ مزجيب وولو يبل اتي زرخبنا يو حبريتا اتبلح جاف قرلي زخونة تقرلاي فلفل فنانون حبون دمتو يعني تقراي نيرام اتدجن قالس زخونة هزبي امنتون فلفل نقحاتون دمتو يعني تقراي نيرام سألاي كاب كلن دفعات اتاز خودت دفعو دما نسا نيرام مع بلاو دمتي راديو دمتو يعني تقراي ابي وسن تكونتات 10 شوعاتا ناي قرلن دحرود قدر قزلو ناي لسان عمتات تاريخ انت ديف انت ورد مسمر انت ملئ انت زاري معابل انت وسخ انت غنس نيران علان دمس ويانا تقراي أبي سلام داقماي هنساتن أبي مختز انت تاوكينات هزب تقراي نايب على قدية تساويتام انه دما 46 عامت اغطير اللام لو معلت مسرتا دمس ويانا تقراي بلنا كابي دمس ويانا زرخبنا يو حبريتايو زيلنا بوزح وصعاتاتن دخامن فسيو صبو زرق حزناب صعر حرستاين اخول دقاف سمويان تحاويسوهم زحش مهرتي حفاز تبهيلو تثبيت زقبرلو زرعتي زمن مهرتي 2010 شوعتن 10 شمانتن بفساس تفاسس دقس كيطف اولات بيت مخري حزباوي حلافنتهم نخفصمو من محدار وردا حوزينا التحساسيبو اتي من محدار نزت تحسبا ابي رابعي زمن مبل 43 سرع قواي بيت مخرتا وردام افص اصما مدبات منغستي قداماي 4 عامت عبس تجمجملو وانيو مختلا محداري حلافي زفر قطوان وردا حوزين ايت برهانه هايلاي ملو التاوتات حرشه تطمكا كلاستر مفريتي حرستوت مسارت زغبرم بمسمرن كوتا قطمن اب مزرا اب محواي هفت فطرون نتمهارو دق سواتن سطقم وغناتن ناوت تمرتي اب محغازن زعقب سراح كم تسارحم ورا مريت زي حقاو متشان برسات اغرابن مليوم دو كم زيبلون مدب مدحن طعنا دما تعزيو استحاته افصاص ماسترايلون مدب مخانم أفتي زقربوه صاب أملاخيتهم هزبي زلعلوم حتوتات سناي محدر لمعاتن قبو ملاش كرخون حبرت السبت تقام لمعات كخون أولات تبيت مخري تاوردام أبيت مخري تعنا أبيت مخري تابعتات بمتنخر نقصرح زجن زودما أف جواي بيت مخري وردا حوزين أيتا أبرها جبر جرجسيوم مختلا محدرن حلافي زفر قطوان وردا حوزين أيتا برهانا هايلاي دما بزح صعري دخامن دقاف سموي حرشان زي تفليو زرعتي زمن مهرتي 2010 شوعتن 10 شمانتن بهاوة ترخبن فساس تفاسسن كيباخنن أولات تبيت مخر دما نوعلم كاب بخنت بمقطاب هزباو حلافنت بزقبا نخفصمو التحساسيبم قوايتنيتات بوغنم مفراينت حرشا اب موساقن هفت فطرون بنور مملاسن استسرحو سرحتي بمناد قداي صتا تخرت نخغبرلو بفلاي بسنكي تدغاغامي مقراصن موداقن عندتات مبراهتن اب علتاو سرحومن منواورومن كبير حاسا يسعولهم بمهلاو زملكتهم اكل زي الداغم مفتحي نخغورلو بتري حاتيتهم أموداتان مفتصمي بجت عامت 2010 شمانتن عامت تمرت زوعل عليه 340 مليون بر نو سنتات مبلس شادشاين شوعين قواي بيت مخريت تأمتن وانا محداري وردا حوزين كوينوم نسشمو ايتا قبر هوت قبر يسوسن نخالوت سلست حلفتي عبات عيون شموتان بمولة بمصداغن وانا محداري وردا حوزين نزنبرو ايتا قبر جورجس قبر خدان دمام نزنبرو مصانحيتن زهابو هزباونتن متكلاونتن مرحنت ببيت صحفات تابيت مخرتا وردام افلوت مسكر ورقات يغنيلنا بمشلام اتقوباي تزازي مخبل حاوريتان ركبن وردا حوزين صبصي ولو
كابناي بيت مخري كيوصانا أولات بيت مخري في الختمة سمين أبي موحات سأتاز حشا فتاز ما كم زلون تتناخيرو كغتسلن أو قوني أكلات سأتاقوينهم كم سرحو قليزهم أفتح في الختمة بركت سولوت أجم مسارة المعاد كم زلون أبي بجت عامة كل تشحن عسر شموانتن عامة مرتما بتخرج كسرح اللوم كم زقبا عندما اتهم أولات حبيرهم راهيل أرقاوي زرزر حزالا بيت مخري كفلة كتما سمين أبتا كفلة كتما تأجم فتحو كفف ماي قلت سريت مقرات هنسات بروجكتات مسارة المعاتن قالوا تأجماتن مهلاهم يحبروا أنا تقرأت غير الناقر اللي هذي ستطعنا مسارة المعات هذه مسارة المعات قبل كتلخو بنتو تاتنيو لجبنياتات محبئ لخونو لطعنات انقل خونو وحف مدفئ لخونو الساعتهم كصلحوا لي يقبؤهم يوم تشعثر شمونتي كسرحوا إلى يتتصبى مالتي أفتا ما يدبا كوندومينيوم تبهال بزح محاورة حصاون تلحاقفا كوندومينيوم هذه تأيد شجرو فتحاول كنا نايمة كفافلاس يلي افتم كريتون قدم له يحطات نيرو حزونا أنا خلاكي فتحاوي مالت أي حساب كوندومينيوم تحسب تجيرس أي سداديت معي مسارة المحاتون قدم صعب ريقها مني تزغف إلكاب مخاط أو زيون سجمات اللو خالي كلها يوزنا يتصريت نمزراو خبيدي كلها نحنا ننافشنا مقالة نبرست حزب وزن ورد ما يدبوا خبابز بحال زي حقا وحردي نصريت أنكي خوين زر كلها نحنا بو وسنسل زغلنا بو زحلف عمكينا خوين كاكوس أفكا أخذ حد عبكل تشحن 10 عامة مرات كسرحوا تواهيلهم استجمروا قندما زي تملؤ بروجكتات مسارة المعاد مس أبالات بيت مخري بمرددا عبكل تشحن 10 عامة مرات كفتحوا أبي زخيلو بتخرات كم سرح دما عم حداري كفلة كتما سمين آيتا ملقيتا قابرو يحبروا تجميرهم عمي زي تملؤ كتما مقالة بوانا أن التخرات يوحزي سرح لنا لن يلوز وسنة عامي وسينا ناو تقوار زي سكرنا بروجكتات لمزبن بكتشن 10 ودينا نركب نخلو الهونتات نفترين بصفحات زرع زنبرات أجمت أتتا هزبي أبغوني أكلت أتتا كونو بمسرحو رؤي لوتي ممزجاب كم استخال زجلتو أولات تبيت مخري أزتت أنا خيروك أتصل دما أبرتعم كم سرح يجلتو كله ببعقمة ستاند باي خوينو عدوك حلو ليه وادي البزحت سلام وسوق البزح ندي حرقين عنا هالليس زي لم أو صار له معالج تعدنا سلام وحسي قليل مسؤول يسمعنا أنا دمنتاي هذا مناينا كبابي في تحلوا له ثم حبر صبعوا بعد توادادي سلازو صبق تمكرو لا خالي لكتما ولا خالي وردا ولا تحبله تግራይና ሰላማዊ ትግራይ ክትፈል لدلي ستا لوط اللوئي زنارة ناي هنجيخون ناي خالي ندق انستيحاتنا دقنا خالي صقم مفتر زنارة لومي أورو لوط اللومي زي من قسقاس محور السفرهم سطتا نا أكبنا وعليهم مسألة متحورية دلكي مسي أمنا قرنا عندقناون وعرتات دق انستيون اللوانا مسئن كوينا ناب تقوارون يوعلو اللوا نقدميتون تخوم زبالة سوريا كايدا زنارة نخمسة كسعيان عبتا كفلة كتما عبس تخايدة رابع زبن مبل 38 سرع قبائي عبس أتتاس ترعيز أقام نمفتح عبس تسرح سرح بركت زبالو ترطورات قبن كمستة حازون ناب فردي بمقرب قبو قصعات كراهو كمستة قبران زحبرو أم حداري تاكفلة كتما عيتا ملقيتا قبرو ازي عب كل تشحن 18 عامة برات تتناخيرو كمز أتسل يرقاقتو أبز عامت ناب 931 زخونو ترطورات يوم نيروبنا كابزيوم تمزوزحو ناب بيت فرد قريبنا وسان أخرخو كيرنا 145 قبل فتسمتي بقطتها بإسرات فرد تفريدوهم بيتن ساتاتوي ناب 43 زخونو إيد بإيد قبل كفتسو استرخو أكلات بقطتها وسان النارخو أو أنها لو قطعتهم كرخو تقورو الخناتاتل التطرطر كاب إيدنا خيم اللت كندزك على حيسكانا بيت فرد مقراب ناب بوليس مقراب نخلو الخناتات نفتر لنا أبزي أزن تبات وأنا قرأت له أنا زي إن مقرام سرح نسرح لنا يعني. حزرما نابزينا وصاك نوصدكم إسرائيل سراويتا كاب غازا موزا مجمرا علم لخاو ملياتات ناصبصبا يركبام كابني منغست إسرائيل مس حماس نستغبر سممع تخسي دوموال مصدقون بيبيسن CNN صبصيبانين 30 مسكرم كابني إسرائيل زرقوم سممنت سلام اب غازا ابوشتي 24 ساعات كوينات
دويلو ستحازو إسرائيلاويان مركونيتات أوشت 24 ساعات نخفتحو زخلي تباهيليوم قدما منيستر إسرائيل بنجامين نتنياهو أبي إكس غازوم أبز سفر وصحف منغستي حزب هيوت زلو تعقدتي زفتحلو معقف أطليقو إلم اتسمعنا التقسي دوم مالس تأوجم تشعات تقمتي أقوطاتر أوروباويان انتخون بمسارات اتسمعنات أبي غازة تحازو إسرائيلاويان أبي عبيات مؤسرتي إسرائيل زلو فلسطيناويان السراتن كفتحو يوم تباهيلهم بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب نخلت عمتات نزلقة ناي غازة كينات دوبيلنا ما خلاي مبراق دقيمو عبي كخونيون إلهم بارلمان كابينين إسرائيل نتسمعنات مصدقو سيعبو أبي غازة تخسي دموالو تغوارو مخان جميرو يو سراويت إسرائيل ون كاب غازا موصع جميرو كبل الجزيرة تسابسيبو أمريكا نسمع مقرات تصابوتات نمقصار 200 وتادرات كتسدديا تباهيلو واشنطن نتي أمونغو إسرائيل ጉጅለ ሐማስን ሰበጽሐ ስምዕነት ምቁራጽ تصابوتات نمقصار أبي مأخلاي مبراق عريدو كاب زلو سراويتا أستاد 200 وتادرات ناب إسرائيل كتلأخ مخانايو سبب سلطانة هاجر حبيرم سراويت أمريكا حدا بوزحات هاجرات ساتفو علم لخاو حيل عمام كمسرة مخانون اتحابريتا يملكت نتي مأخل سبيلا وتادراوي مبوحاد استبهالا أكال وتادرات كبركتام تجيت زقبر لنا هاجرات جبسي قطر تركن حورات إمارات عربن مخانن وانتفلت ألم حدا العلوي أمريكاوي بعل سلطان أبي زهبو حبريتام وتدرات هاجراوي ناب وشمت غازا زياتو كم زياتو بمجاز قد يوم نتزقاوم علم لخاو حيل عمام وهاد طراي كم زخون أميتو اتي بمنغونينت قطر جبسي أمريكان تركن استبصح سممع بكابيني منيسترات إسرائيل تمالي ليتي تقبالنت دحر مركبو صنعو كم زركب دما صبصبات كافتي وشمت حبيرم حيلتات إسرائيل درو نافتي بمسرت اتي سممع استمدبلهم أبي وشتي غازا زركب مسمرات سحيبهم كم زلو BBC زلطفو حبريتا زملخت سدراويت قدات جوهو زخونو إسرائيلاويان دقفتومن كمون اتهم بزوح صابان حسامن كحلفو تصنحو مليونات فلسطيناويان نتسمع بعبي تحواس كقبلوه جميرهم اللو زيلنا ناب تعواتيت نوبل سلام إسرائيل حمشتن نحن وصدكم فنزويلاويت بوليتيكينيا ماريا كورينا ماتشادو شلمات نوبل سلام إسرائيل حمشتن قطاطرا فرنجي تعويتام ماريا كورينا ماتشادو أب فنزويلاو ديمقراسياوي مسلاتن سلاماوي مسغار ناب ديمقراسن مدنفع بسرحتو سرح تعواتيت نوبل سلام إسرائيل حمشتن كوينا زلام إذا شلمات نعسرتات عمتات نسلاماوي ديمقراسياو قلسن أبي قدمي عفان السرعات نزنبرا سبيلاوي تبعاتن زخبر انتخون اتشلمات نعلاما كدقف تسفا كامزلو تملاخيتهم نوبل سلام إسرائيل حمشتن قطات سرا فرنجين 344 والكسباتن 9 تكالاتن بدمر 338 حسيات تساتفو لينيرو سنة سرعات أفلطو شلمات نا 10 تحساس إسرائيل حمشتن قوزاترا فرنجي أبي أوسلو نروي مدب تتحيزللو ماريا كورينا أبي فنزويلا تنبر قوال 58 عامتيا زيلنا نابي تقاومو سلفي زوسد زرزر لنا أبي كتما مغلا زركبا دقا نستو نتكال قبار سناي حويت بمقوام سلفي أكايدن اتسلفي تكال قوار سناي حويت بتقعد دقا نستو تبليزو زي حقاو سرحاتي سارح كامزلون زرخبو علم لخاوي أفلطو كقادن زحاتت منبارو تقاليزو أبز مداي ملكيتو تلفزيون راديو تقراين نأكايد سرح تكال قبار سناي حويت ويزورو مسرت حدوش زلون حساب خجلزا بسلكي بزقبرو تدقاقامي فتنام كم زي سمرن أبزعبا ملاش علني أبزولو واندما نمت نقاد قرب مخانو يقلز أبزو قداي قويتو تخستا توسخ زعبا لو أبتي أبا كتما مقالة كابا رومانات عدبابا جميرو نابا بيس حفت غزياو بمحدارن بيرا قداي دك أنستيون زمرح سلف تقاومو تكال قبار سناي حويت بتقعت دك أنستيو تبليسو زي حقاو سرحتي بمسرح زي قبا هافتن أفلطن إركب سيزلو بحقي كحتاتي قبا قبلا تساتفتي اتسلفي حاتيتن بشوم لتبدلا لتقودع حوية التبها المسرة حدش بشومن لا نقدت لا قرصت لا سألت أمو قبل مسعى جميرو حانتي بحوية بمسرة حدش تحكيمة حوية البلت ليلة
بسمن لا شقطت بسمن لا نجدت እሞ እንደገና ግርምቢጥ ያማይል ዓቀብ ልበሃል ተሸላሚት ኮይና ውጭ ዓዲ ተሸሊማ ስለዚ እዚ ሽግር እዚ ዝጸገም እዚ ልምግላጽና ማሕበር ደቂ ኣንስትዮ አላዓኢለናና ሰልፍ ወጽና ለለና زي ደቂ ኣንስትዮ زي ውክል ስራሕ ደቂ ኣንስትዮ በወዳት الناس قالت بسئለን ዝሸቀጠት ምዃና ንምግላጽ ኢና ወጽና ናብ ህግ ክትቀርበልና ማለት እዩ ብደቂ ኣንስትዮ ብጣዕሚ ኣትጻወት ነራ ኩሉ ግዜ ብደቂ ኣንስትዮ ጌርካ ላግጽ ጌርካ ምስራሕ ስለዚ ተንተጠቅዓ ደቂ ኣንስትዮ ንዓኣተን ጎንን ምዃንና ኣተሓባቢርና ሰልፍ ወጽና ዘለና እተን ሰልፈኛታት እቲ ትካል ብሽም ተጠቃዕቲ ዝረኸቡ ዓለምለኻዊ ኣፍልጦ ድማ ውድቅ ክኸውን ኣለዎ ኢለን መሰረት ናብ ሕጊ ቀሪባ ብሕጊ ትፈረድ ተወጻ ከይዳ ተሸለመቶ ክምለስ ናብአን ክውዕል ነዘን ተጠቅዓ ሓላፊት ቢሮ ጉዳይ ደቂ ኣንስትዮ ትግራይ ወይዘሮ ኪሮስ ሓጎስ ኣብቲ ሰላማዊ ሰልፊ ተረኺበን ሕቶ እተን ተጠቃዕቲ ብሕጋዊ መንገዲ ክጻረ ክትትል ይግበር ከም ዘሎን ብቐጻሊ እውን ኣብ ጎድኒ እተን ወገናት ብምዃን እቲ ትካል ተሓታቲ ንክኸውን ከም ዝሰርሓ ገሊፀን መሰረት ከጥቅዕ ዝደሊ ዝኾነ ይኹን ሓይሊ ተሃልዩ ኣይንሕልፎን ንሕና መሰረት ተጥፊኣ ከዓ ብሕጊ ትጥየቕ ኣሎ ከም ዝኾነ ሰብ ማለት ስለዚ ሽልማት እዚ ቁስሊ ብምሻጥ ናይ ደቂ ኣንስትዮ ዝተውሃበ ሽልማት ኣይንቕበሎን ኢና ዘለና ባዕሉ ሕጊ ይወዳእዮ خالي شجرات يزول بتاع مخبيت كم سوون كسمعه زخبي النجرة تزلعل كنا حطها تخكلين حطاي عقولنا خن خوينا نعخن وكيلنا هنقالسينا بحالتات صنتات استمزاولا دق انستيو تግራይ ኩሉ መዳው ጥቃዓት ይበጽሐናሉ ዝበላ ወይዘሮ ኪሮስ ሓጎስ ናይዚ መፍትሕ ድማ ብመሰረተ ውዕሊ ፕሪቶሪያ ግዛዕታዊ ሓድነት ትግራይ ተረጋጊጹ ናብ መረበተን ክምለሳ ይግባይለን ብፍላይ ተመዛበልቱ ውሕስ ኩነታትና ቦታኦም ተዘይተመሊሶም ትሽግር ክቅጽሊ ኣብዛ ሓለፈ ህፃን ወድና ብዝብ ተበልዒ እዩ ድሕሪውን ውሕስና ይብልና ድሕሪ ዘለውን ብዝብዲ ዝብላ ታይ ዝኸውን ምንም ውሕስና ይብልና ስለዚ ውሕስና ኣብ ዘይውሉ ሰዓት ተመዛበልቲ ቀልጢፎም ኩሎም ዝምልከቶም ተሰማዕማዕቲ ኣካላት ናብ መረበቶም ክመልሱ ውሕስ ብዝኾነ መንገዲ ክመልሱ ጻዕሪ እንዳተገብረ እዩ እዚ ንኽፍጸም ተጽዕኖና ክንፈጥር ክንክእል ኣለና ኣብዚ መዳይ ኣመልኪቱ ቴሌቪዥን ትግራይ ንኣካያዲ ስራሕ ትካል ገበረ ሰናይ ሕወት ወይዘሮ መሰረት ሓድሽ ዘለውን ሓሳብ ክገልጻ ብስልኪ ዝገበሮ ተደጋጋሚ ፈተነ ከም ዘይሰመረን ኣብዚ ዛዕባ ምላሽ ኣለኒ ኣብ ዝበለ እዋን ግን ንምትእንጋድ ቅርብ ምዃኑን ይገልጽ بمأخلاي معبل 918 كيلو هرتز بFM دما 98 نطبارو ناخم زقرب زينا حد ساعات عمد ما تركبوا كرات سمعتنا حزون حواريتانا نقصل يتخكلنيا مرداتات كقرب زي خل بريزيدنت يونيفرسيتي ابوتو كقصل يخلن يلو منستر تمرتي بزعم مهران تمهرو مروقان زركبوا لدرجه خلوت ادليتي مرداتاتن بتخكل كقرب زي خل نا يونيفرسيتي بريزيدنت ابوتو كقصل كم زي خليو منستر تمرتي بروفيسور برهان نجا قليصوم زلوم منستر تمرتي مس منغستاوي يونيفرسيتات سنه سرعات فيرما قلفي تغوارات زمن تمرتي 2018 عام تمرت لو معنتي زكايدن تخون ابزون منستر تمرتي بروفيسور برهان نجا طنكور انفت سرح يوم اقميطوم زلوم ابت مرها جبري بروفيسور برهان نجا كما زغلصو اتي سممعنات قدم حزي كما زنبرو فيرماتا تقليل كاز الرئي زي كونس تقوصيرو زعقان يلوم از سممعنات بغندي مرداتا مسرت زغبر يزولو اتو منستر بزوون دحر حزي كاب يونيفرسيتات تركب مردعتا كمتي زحلفم بقليلو زدرب سلازي خنم بقليلو زرع سلازي خنا حد يونيفرسيتي تخكلنيان ترجم زلون مردعتا مقراب تسويت يقبرلو يلام نز مردعتا كقرب زي خل نا يونيفرسيتي بريزيدنت عبوتو كقصل اي خلن كلو اي خلن كبلون اتنقيقم ጥንታው ገዳም አውና አፍጸነ መጽጋን 28 ሚሊዮን ብር ተመዲው ኣብ 9 ኣዋርሕ ክዛዘም ይስራሕ ከም ዘሎ ተገሊጹ ሓላፊ ቢሮ ባህልን ቱሪዝምን ትግራይ ዶክተር አጽባህ ገብረ እግዚአብሔር ከም ዝበልዎ ንጽገናት ገዳም ዝድሊ መጽናዕቲ ተኻይዱ ናብ ጭቡጥ ተግባራዊ ስራሕ ከም ዛተወ ገሊጾም ብምትሕባር በዓል መዚ ሓድግታት ኢትዮጵያ ቢሮ ባህልን ቱሪዝምን ትግራይን ምምሕዳር ወረዳ ዓድዋን ዝተጀመረ ጽገና እቲ ገዳም ከይዲ ኣጀማምራ ንምዕዛብን ንምድጋፍን ሰሙያ ባህልን ቱሪዝምን
እውን እቶም ተሓበርቲ ኣካላት ምስ ኣማሓደርቲ እቲ ገዳም ተወከልቲ ህዝቢ ይሓን ዘትዮም ኣብ ከይዲ ጽገና ጥንታዊት ሕዝቶታት እቲ ገዳም ብምሕላው ብጽሬትን ቅልጣፈን ግልጽነትን ተሓጋጊስካ ንምስራሕ ኣንፈት ከም ዘቐመጠ ድማ ዶክተር አጽብሃ ገሊጾም ህዝቢ ኣብ ምሕላውን ምክንኻንን ሓድግታት ዘለዎ ሓበራዊ ሓላፍነት ዘመስገኑ እቶም ሓላፊ እቲ ገዳም ብተተሓዘሉ ትልሚ መሰረት ክዛዘም ምዃኑ ኣገንዚቦም ገዳም ኣውነ ኣፍጻ ኣብ ዞባ ማእኸል ወረዳ ዓድዋ ጣብያ ይሓ ዝርከብ ምዃኑ ድማ ሓበሬታ የረድእ ኣብዚ መዳይ ጥቆማና ከም ክንቀርብ ንሞባይል ባንኪንግ ተጠቀምቲ ዓማዊል ዝወፀ ሓበሬታ ኣሎም እቲ ሓበሬታ ናብ ባንኪ ጨንፈር ከይመጹ ብስልኪ ተደዊሉ ዝውሃብ ምንም ዓይነት ኣገልግሎት ኮይና ናይ ኣሰራርሓ ከይዲ ከም ዘይለን ማንም ሰብ ካብ ባንኪ ተደዊሎም ሚስጥር ወይ ድማ ኮድ ናይ ሲቢኢ ንዝሓቱ ሰባት ምዝራብ ከም ዘይብሎም ግቡእ ጥንቃቐ ክንገብር ከም ዘለና እዩ ካብ ባንክ ንግዲ ኢትዮጵያ ዝወፀ ሓበሬታ ዘረድእ እዚልና ናብ ዝርዝር እንትንመጽእ ኣብ ትግራይ ኣጠቃቅማ ጽረ ባልዕ ኬሚካል ኣብ ሰብን ዝራእትን ዘብጽሑ ሓደጋ ንምክልኻል ግቡእ ጥንቃቐ ክገብር ይግባእ ክብል ቢሮ ሕርሻ ኣፍሊጡ ሰላማዊት ኣያሌው ኣብ ትግራይ ገለ ከባቢ ሓደጋ ባልዕ ተኸሲቱ ከም ዘሎ ዝፍለጥ ይኹን እምበር ሜላ ኣጠቃቅማ ጸረ ባልዕ ኬሚካል ኣብ ሰብን ዝራእትን ጥዕናዊ ጸገም ከየምጸሉ ግቡእ ጥንቃቐ ክገብር ከም ዝግባእ ኣብ ቢሮ ሕርሻ ተሓባባሪት ምክልኻል ጸረ ባልዓት ወይዘሮ ኣበባ ተስፋይ ንራድዮ ትግራይ ገሊጸን ክንክልል እንጥቀሙ ጸረ ባልዕ ኬሚካል ያው ጸረ ባልዕ ከለና ብዙሕ ነገር እዩ ማማስፋ ታህያይ ኮን ይኽእል ናይ ሓሳኹ ነታት ባልዓት ንምክልኻል ንምቁጥጣር እንጥቀሙ ኬሚካላት كلهم لحظة إلى تقارير ما لدي هذا زي كان ناخذ الكوابيس تتقبل يفيدنا تعرف لنا لكن بزي في مالتي فاني يمكن ما تساعدين نريد لنا أوانا يدلق السرية الأخي حدقة يورو لقنا نجارات نازح أزي كم من شيء على يو زي معريات أعمى كمل لنا مالتي زي معريات أعمى مالت على الساينة ينا مليء زي ما له تعالوا معنا لقنا دقات أعمى أو كرتني ينا مالتي يوم بعدنا من سنين جوري أنا تعتقد أربع كنتات أيرن متأنيت زراعة تزرل مستمخانو قدم ماي موقعن نفاس هدا أبزبل الجزء كنت سأج كم زلوا وسخاني إبراهيم هيا نفاس يدين ما يسمع في خلدين لي يسوع بعلو ما يتوقع وقت من ترفيه اللي كترام كوني خالي أنا تجنا هالوا هيا نفاس خاليو هذا زراعة حاجة خالي حاجة تدخل نوعلتم نبعلتم ما تتقونوا الرياض مستقلة هاليو نوعلتم حاجة تقال عيه هون الله ده زي أتومو أفلتو كهلو يجبا يا وكل أسنام حارستا يخون زخون أكل كم منصر قوانتن مكلخل عدكن كتكم كم زقباد ما يقلصام اتي استطغمنا له متحز كيميكال تقرب على دما تمليسنان متحز مقبنت كنت كملو كم زي قبان اتي استطغمنا له مقصال نحمام كانسر بقليل كتقعنا سلازخل كنقبرو كم زقبا لبو نحليفن ابا خلتشحنا 18 متمرت كم بيرو حرشان حبرت سبع عقم جنزاب مهابن سلطانات المهاب أخل سرحتي نمسرح دما تدالين عينا كبلا تزاريبا سنتاقا أكان سنتاقا أكان مول أفضل كل يوم يوون لنا قبرهم دخولو بكل اللهم دخولو أسكتها تحس خالن يوو أزمو تحت قدي خالد سنة تاريخيو كل قدي خدالو تخاجين يوو من ماسي قوري منصر أما نعو سنتكام سلنا كن قبرهم نخل سنتاقا نسي ودسل نوعتك وحسكو خون خالن يوو هيوز تليقونو أبوعلتم لوس حدا قانيو مالتنا عزينة تقليل الجيزي لوعلتو تقمت الجيو دعو لما بدرجة سنوات لو مولى حلفة كونا يفتح سويا محاور لليوم بفلي تساريح له النجارات الزبي لاي مقناس حدا قاني مقناس لمستقال تواهيلو مالتي هذا الزي ياو أستمر يهريو سلسلتنا عكال نتحرستاي البوغ تقابلو لاي أستمرو سنوات يوهابي كيميكال تكون تحتيهم وطوم يوم درجة ولكن كيميكال ما يذكروا لنا أنا كأوتة كمتين ودعوا وقيدهم يحسوا يوم وعدنا متمثالي لذي بزح نجاراتنا نبكر لنا أنا خمس عينة فن ليولي نكقور ولا نكتعلم حاجة قاني وانا وعدت مسكانسر بزح نجاراتنا يبكر كلي لنا بزح حاجة لا أوان نكقور ولا
ሃገራዊ ፈተና 12 ክፍሊ ንምፍታን ዲጂታል መታወቂያ መሓዝ ግብኦ ምዃኑ ሚኒስተር ትምህርቲ መስከረም 29 2017 18 ዓመተ ምህረት ኣብ ጽሓፎ ደብዳቤ ዕላው ገይሩ ኣብ ዝሓለፈ ዓመት ፋይዳ ንኤግዚት ፈተንቲ ተምሃሮ ዩኒቨርሲቲ ከም ቅድመ ኩነት ዘገድድ ዝነበረ ዲጂታል መታወቂያ መሓዝ ሕዚ እውን ንኩሉ ተምሃራይ 12 ክፍሊ ዲጂታል መታወቂያ ክሕዝ ዘገድድ ደብዳቤ ተጻሒፉ ኣሎ ካብ መጠን ላዕሊ ስማርት ስልኪ ምጥቃም ሰባት ካብ ምቅራብ ሕድሕድ ስድራ ዘርብሽ ለበዳ ኮይኑሎም ልዕልቲ ዌልስኬት ካትሪን መራኸቢ ቴክኖሎጂታት ንሰባት ከቀራረቡ እዮም ተባሂሉ ዋላ እኳ እንተተሓሰበም በአንጻሩ ግን ማሕበራዊ ዝምድናታት ብከቢድ ይሃስዩ ከም ዘለው ኣብ ጋዜጣ ፖሊስ ዝወፀ ሓበሬታ የረድእ ልዕልቲ ኬት ካትሪን ምስ ፕሮፌሰር ዩኒቨርሲቲ ሃርቫርድ ሮበርት ዌልዲንገር ብምዃን ኣብ ዘንበቦ ጽሑፍ ስማርት ስልክታት ትኹረት ብምስኣን ምስ ስድራ ቤትና ክንሕልፎ ዝግበአና ትኹረትን ግዜን ይወስደናሎ ኢለን ጥንኩር ቤተሰብ ርክብ ሰብ ንሰብ ንኣእምሮ ይኹን ንኣካላዊ ጥዕና መሰረት ዝኾኑ መጽናዕታት መሰረት ገራን ዘረዳ እተን ልዕልቲ ዲጂታል ቴክኖሎጂ እዙይ ንወዲ ሰብ መሰረታዊ ህብቶ እናስአነ ምዃኑ ገለጸን ኣብዚ ሕዝዋን ብማሕበረሰብ ብዙሓት ጽምዋ ዝበዝሖም ሰባት ምርኣይ ልሙድ እናኾነ ይመጽእ ከም ዘሎ ብምሕባር እዚ ድማ ናይ ኣእምሮ ኣካላውን ጸገማት ምክንያት ኮይኑ ኢለን ሕዚ ድማ ቢሮ ጉዳያት ኮሙኒኬሽን ዘውፅኦ መግለጽ ኣሎ ኣምሓራ ክልልን ኣምሓራ ሚድያ ኮርፖሬሽንን መስከረም 29 2018 ዓመተ ምህረት በአማራ ክልል የወልቃይት ጠገዴ ሰቲት ሁመራ ዞን አስተዳደር ተፈናቃዮች ለመቀበል ተዘጋጅተዋል ዝብል ርእሲ ጉዳይ ሒዝዎ ኣብ ዝወፀ መደብ ኣካል ግዛኣት ትግራይ ዝኾነ ምዕራብ ትግራይ ኣካል ክልል ኣምሓራ ከም ዝኾነ ገይሮም ብምቕራብ ኣብ ምምላስ ተመዛበልቲ ዝተዛበዐ መልእኽቲ ምቕራብ ቀፂሎም ለለው ኢሉ ኣብ መግለጺኡ ብፍላይ ድማ ይብል እቲ መግለጺ እቲ ዝወፀ ጸብጻብ ኣዝዩ ሓደገኛን ኣብ ልዕሊ ጆኖሳይድ ዝተፈጸመሉ ህዝቢ ዞባ ምዕራብ ዘለዎ ንዕቀት ዘመላኽት ኢሎም እቲ መግለጺ ዝኸፈ ዝገብሮ ድማ ነቲ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ዞባ ምዕራብ ትግራይ ዝተኻየደ ጆኖሳይድ ዝመርሑን ዘተግበሩን ኣካላት ንጹሃን ብዘምስልን ተመሊሶም ሓላፍነት ክንወስድ ኢና ዝብል ምቕራው ምዃኑ ገሊጾም ምምላስ ተመዛበልትን ምርግጋጽ ግዛታዊ ሓድነትን ትግራይ ንጹርን ዘየሻምን ይዝበለም እቲ ቢሮ እዚ ድማ ውዕሊ ፕሪቶሪያ ብሙሉእነት ምፍጻምን ኣደራደርቲ ኣካላት ሓላፍነት ወሲዶም እንተተግበሩዎን ኢሎም ስለዝኾነ አሚኮ ማለት እውን ኣማራ ሚድያ ኮርፖሬሽን ነዘቕረቦ ሓላፍነት ዝጎደሎ ጸብጻብ ክእርሞ ድማ ቢሮ ጉዳያት ኮሙኒኬሽን ኣተሓሳሲበሎ ሕዚ ድማ ናብ ዝርዝር እንትንመጽእ ብመንግስቲ ፌደራል ዝወፀ ሓድሽ ኣዋጅ ታርጋ ምቕያር ደረጃኡ ዝሓለወ ከይዲ ቁፅፅርን ክትትልን ንኽህሉ ዝሕግዝ ከም ዝኾነ ቢሮ መጓዓዝያን መንገድን ትግራይ ኣፍሊጡ ኣሎ ኣብዚ ጉዳይ ምዕራፍ ገብረ ጻድቕ ተወሳኺ ኣለዋ ሚኒስተር ትራንስፖርትን ሎጂስቲክን ፌደራል ሓድሽ መለለይ ቁጽሪ ሰሌዳ ተሽከርከርቲ ዕላው ምግባሩ ዝዝከር እዩ እዚ ብደረጃ ሃገር ብመምርሒ 150/2017 ዝወፀ ሓድሽ ኣዋጅ ስልጣናን ምይይጥን ከም ዝተገበረሉ ዝገለጹ ምክትል ሓላፊ ቢሮ መንገድን መጓዓዝያን ትግራይ ኣይተ ኣባዲ ቡላ ቀንዲ ዕላማ ምቕያር ናይ ዝሓድሽ ታርጋ እንተረድኡ ድማ ከምዚ ይብሉ ስርዓት ቁጽጽር ምሕደራት ተሽከርከርትካ ንምንጻር ብፌደራል ደረጃ ኣብ ሓደ ማእኸል ኮይኑ ላብ ክልላት ሓደ ዳታ ሰንተር ሃልዩ ላብ ክልላት እውን ሲስተም ተዘርጊሑ ቁጽሪ ተሽከርከርትካ ምፍላጥ ተሽከርከርትካ ነጽይርካ ምስ ካድኻ ድሕሪኡ ምሕደራኻ ብኣግባቡ ኮንትሮል ምስ ገበርካ ካልኦት ስራሕቲ እውን ትሰርሕ ኢኻ ማለት እዩ እቲ ድሕነት ማለት ብክልተ ነገራት ኢና ንሪኦ እቲ ሓደ ካብ ሓደ ቁጽሪ ጀሚርካ እሽካብ 1.5 ሚልዮን ኦር እሽካብ 1.6 ሚልዮን ቁጽሪ ተሽከርከርትካ ብኣግባቡ ኮንትሮል ክትገብር ትኽእል ኢካ ካልኣይ ብተፈላለየ ታርጋ ክልተ ዓይነት ሰለስተ ዓይነት ታርጋ ሒዞም ዝስርሑ ወንጀላት ብምልኦም እውን ኣነጽይርካ ክትፈልጦም ኢኻ እቲ ታርጋ እዚ ብቐሊሉ ዝስራሕ ታርጋ ይኾነ ኢለክ ኣምዝና መጀመርያ ስታንዳርድ ለመለእ ታርጋ እዩ ስለዚ ሓደ ተሽከርካሪ ወይም ሓደ ተሽከርካሪ ክልተ ሰለስተ ዓይነት ታርጋ ሒዙ ወንጀላት ክፍጽም ይኽእል እዩ ኣብዚ ሕዚ እዋን ኣብ ትግራይ ቁጽረን ብርክት ዝበላ ተሽከርከርቲ ብምህላውን ንምቁጽጻር ኣብ ዝግበር ስራሕቲ ዕንቅፋት ከም ዝነበረ ዝገለጹ ኣይተ ኣባዲ እዚ ሓድሽ ታርጋ ምቕያሩ ግና ረብሑኡ ብዙሕ ምዃኑ ይዛረቡ ሓደ ስርዓት ቁጽጽር ምሕደራኻ ብኣግባቡ ንምፍላጥ እዩ እቲ ካልኣይ እንደገና እቲ ለሎና ኢነርጂ ኣጠቃቕማ ና ጉልበት ኣጠቃቕማ ኣብዚ ሰዓት ከም ዝፍለጥ ብዓለም ለኸ ነዳዲ ኣብ ምንታይ ደረጃ ይርከብ በተለይ ኣብ ዓድና ናይ ነዳዲ ሕጽረት ኣሎ በተለይ እንደገና
እንደገና ክልልና ዳርጋ ዓመት ለአክል ሪስትሪክሽን ተገርና 16 ቦቲ ነዳዲ ለአትዩ ለነበረ ክልል ሓንቲ ነዳዲ ዲያልታቲ ስለዚ ትና ነዳዲና ጉልበት ተጠቃቅማና ላ በጣም ሓደገኛ ሁኔታት ስለላአት ለሎ ላ ኤሌክትሪካል ተሽከርከርቲ ምሽግጋሩን ዝዓለመ እዩ ትና ግሪን ሌጋሲ ልበሃል ኦርትና ሓምለዋይ እንትንውን ልምጥቃም ለአክል ትራንስፎርሜሽን እዩ ሽግግር እዩ ኣብዚ ሰዓት አውሮፓ አሜሪካ ዓድታት ተሪና ተሽከርከርቶም ሁሉ ዘመናዊ ልበሃል ቴክኖሎጂታት ዘተአታተያ ናብ ዓድና ላብ ትግራይ ላብ ኢትዮጵያ ለአትያ ተሽከርከርቲ በሐፈሻ ለአፍሪካ ለአትያ ተሽከርከርቲ ግን ስፒድ ሊሚተር ዘይተገጠመለን ጂፒኤስ ዘይተገጠመለን ካሊ አድላይ ልበሃል ቴክኖሎጂታት ዘይተገጠመለን ልመጻ ተሽከርከርቲ እዚውን ኮንትሮል ምግባር ዝጠቅም እዩ ኣብዚ ሕዚ እዋን ብደረጃ ፌደራል 50,000 ዝኣክል ታርጋ ከም ዝተሓተመ ዝሓበሩ ኣይተ ኣባዲ ተግባራውነቱ ዝሕግዙ ስራሕቲ ኣቐዲምካ ትኹረት ተዋሂብዎ ይስራሕ ምህላው የረዱ ሓደ ቋት ሃሊና አፍተን 12 ዓበይቲ ከተማታትና ትግራይ ልበሃላ ሲስተም ዘርጋሕና ኢና ታርጋ መብታን ክንጅምር ምክፍፋል ክንጅምር ተዘይ ኮይኑ ካልኣይ ተመሊስና ላ ሓደጋ ክንኣቲና ማለት ኢዝሊ ኮንትሮል ይንገውሪ ብተወሳኺ ትቀንዲ ረብሓን ናይዚ ታርጋ ምቕያርታ እዩ ግምት ተሽከርከርቲ ሓንቲ ተሽከርካሪት ማኣዝ ተሰሪሓ እንደ ዓመት ተገልግላ ዲፕሪሲዬሽን ሬት ልበሃል ለህንደ እንትን ገይራ ልብል ለምግማት እውን ብሲስተም ይሓክ ትግምተል ትኽእል እዚ ማለት ታርጋታት ተቀቢለ ከምዚኻ ተከፋፍል ተለኻ ብሲስተም እንድሕር ኮይኑ ኤቭሪ ዲቴይል ኢንፎርሜሽን ብዛዕባ ተሽከርካሪት ኣለካዩ ማለት እዩ ስለዚ ኣብ ሽውጣት ልግበሩ ብዙሕ ሕማቅ ነገራት እውን ከወግደልና እዩ ይናይናና ብደረጃ ሃገር 1.5 ሚሊዮን በነዳዲ ሰርሓ ኢሉውን 115,000 ድማ ብኤሌክትሪክ ዝንቀሳቐሳ ተሽከርከርቲ ከም ዘለዋን ኣብ ትግራይ ድማ ልዕሊ 100,000 ተሽከርከርቲ ምህላውን ኣይተኣባዱ ቡላ ገሊጾም زينا حدا ساعات نغزالي كرات سماعتنا قدمي 82 عامت كم زالوم معنتي تاي تفلسيمو زبل دما كنريم قدمي 82 عامت يو 30 مسكرم 1936 عامت امرت زوداو منغستي عاصي هايله سلاسي نفرتوغ كاب منغستي انجليز تلقحم ابي كتما مقلا اما اخل عداغا اب لعل نصوحان قفعو ጨፍጫፍ زفصمو نتفصام ملكيتو كاسا هايله ماريم غرب عرنا ويانه تግራይ اب زبل مصحافو از صعب تاريخ فيرلهم كاب كتما مغلا وصينا زبان دعرو حلفيلنا غنا اينا لمتي بصحنا كلت نفرت انجليز باغري ومبر بعدي ولل بدوقع مغلا غيرن مصامو بماي فكري تحتيلن وريدن نختما مغلا اقاريصن نغنبلا غص خدام نبعلتنا ون اب زبان اب سطح سوحي سلازنبرنا بفلاي دما بمغلا قاريصن بمحلافن نمغلا خيوقع فرحنا نافت بزبان دعرو تمليسنا وما تخويلنا كنصناصن تصبنا بزخدو انتي تملسا قربتي بمدنغوين زحلفاين زخونايلنا منغدنا قصلنا شعو نشعو دما بت زخدو يمنات حيتن تمليسن بعداغا سوني حيزن كساب اندامارم اتي زحدرنا لغزا بمولو دبدبኦም اب زبان كوينا كل رئينا نيرو ككند براميل زخون بومبوتات اب لعلي قلع سبيتي اوردኦም الساتن ود بيلن مسكدام كالوت 4 خوينن تتكين كلتا زور نمقلا حوي ازنبالو كنغبرو نخيل ነገር አይነበረን መንገድና ሓዲግና ተጓይና نمقلا تملسنا ሙሉ በሙሉ ከተማ መቀለ አውያት ባውያት ኾነ ምስቱ ማዓልቲ ዕዳጋ መንባሩ ድማ ብፍላይ ኣብ ዕዳጋ ሶኒ ህዝቢ ካፍቲ ደው ዝበለም እቲ ዝወደቀ ይዝበዝሕ ነይሩ ኣዕሪ ዘስካሕክሕን ንወትሩ ካብ ህልና ዘይወፅን ጸልማት ማዓልቲ ነይሩ በአማይት ዝቁፀሩ ተጋሩ በዝሓ አንስትን ቆልዕትን ከተለልዮም ብዘይካል አካላቶም ተበታቲኹም ዕዳጋ ሶኒ መቀለ ብደም ንጹሃን ተጋሩ ተሸፊን ነይሩ እንታይ ከም ንገብር ኣይንፈለጠን ይብል ነቲ ታሪኽ መጽሓፍ ካሳ ሃይለ ማርያም እቶኪሱ ዝረኸብናዩ ሓበሬታዩ እዚልና ድማ ሕዚ ጸብጻባት ስፖርት ነሰምዓሉ ኣየር ሰዓት በጽሕሎ መቕጻል ትኸሊኻ كبرت يهبلي كما يمسخوا مادمزتنا مسخوا مصنح كبر زيها تدلم وسلست اوارح غانتا اماني زهوتهم عدل سلطانان ودراتن زنارو صيت زدرخو لو كم زخونه بشكلتنا تغليصو زرزر زينا كم سعب قربي نزحلفو سلست اوارح بغانتا اماني استوهاو معدل سلطانان ودراتن وصيتاون لمدي استوسدلن كم زنبره بشكلتنا تغليصو ابال غانتا ترانس ኢትዮጵያ ዝኮነት ብሽክልተኛ መርሃዊት ሓድሽ ቢኢሳያ ፍልጦ ዝተወሃባ ኣብ ምብራቅ አፍሪካ ትነጥፍ ጋንታ አማኒ ንዝሓለፉ ሰለስተ ኣዋርሕ ዕድል ስልጠናን ውድድራትን ከም ዝሃበታ ገሊጻ ንብዙሕ ዓመታት ኣብዚ ዓቕሚ ዘሎ ሰኣን ዕድል ከም ዓይነት ዕድላት ምርከብ ብዙሕ ነገራት ኣምኒጥና ኢና ዝህዝ ዕድል ረኸብናዮ ብጣዕሚ ሓሪፊና
ቴንኪዩ ክሊፎቲ ኣብ ናሚቢያን ኣብ ኬንያን ኣብ ተሰናዱ ውድድራት ተሳቲፋ ዓወት ከምዛ መዝገበት ብሽክለተኛ መርሃዊ ተሓድሽ ወሲኻ ትሕብር ያና መጀመሪያ ማዓንቲ ኩሉ ማለታት አይዲያቲ ነይሩ ከእንደገና ንጓልጋልታና ሰሊድናያ ነብጫ አጋጣሚ ተቢልና ናቀይና ዓቀብና አና ህፃን ገይረ ወዲያ አዝና መጨረሻ ግራ ነይሮ ብላሽ ነፊት ኮይናየና በጣም ደሳለ ካለ አባል ጋንታ ብሽክለታ ፋብሪካ መድኃኒት አዲስ ወልዋሎ ብሽክለተኛ አማኑኤል ተወልደ መድህን ውን ንስልጠና ምስጋንታ አማኒ ንሰለስተ አዋርሕ ከም ዝጸንሕ ብምጥቃስ ዝናኣድ ዓቕሚ ከም ዝረከበ ይገልጽ ያው ተዕድል እሱ ቆንጆ እዩ ምክንያቱ ውድድር ስልጠና ጥራሕ ላይ ሆነ ኣብ ኬንያ ስልጠና ጥራሕ ላይ ሆነስ ብናይ ቲም አማኒ ውድድራት ለነይርዎ ንሓደ ወርሒ ስልጠና ምስ ወሰደ ኣብ ውድድር እናሃሎ ሓደጋ መውረቕቲ አጋጢሞ ከም ዝነበረ ዝጠቀሰ እቲ ብሽክለተኛ ኣብ ዝሕዚ እዋን ሓዊዩ ኣብ ጽቡቕ ብርኪ ከም ዝርከብ ድማ የገንዝብ ቱ ምስ ወደቅኩ ሽዑ ቀጥታና ሕክምና እንትን ኢለ ያው ተሐኪመ ያው ደህና እኔ خو حجي حشني በቃ እና ዳርጋ 2008 እንትን عرفت እንትን ተሃይውን ነይሩ ሪከቨር ንገበር ያው هذا حشني ደህና እኔ خو ያው هذا خجمره ሓጋዚ አሰልጣን ጋንታ አማኒ ቅዱስ ገብረ ማርያም ንዝሓለፉ ሰለስተ አዋርሕ ስፖርተኛታት ብምሓዝ ኣብ ኬንያን ካልኦት ሃገራትን ብምምራሕ ክሰርሕ ዝጸንሐ ኮይኑ ካብ ትግራይ ናብ ኬንያ ዝኸዱ 4 ደቂ ኣንስትዮ ዝርከቦም 7 ብሽክለተኛታት ዝናኣድ ውጽኢት ከም ዘመዝገቡ ያርድእ ጽቡቕ ጸንሕት ነርና بوصيت تعجب وصيت نيرو تخلى خلأ درجة هون كم ودا تغللم أو صبول بهالدرجة وديو أو قالت خلي نزن نعلم مرلتر بهلا قالت قرأ مخنا تجارب فلي تجارب سكينة تقولت قرأ مخنا زي مسكر الليو عدل تجنين استحق جبر خمد خلا لرأيلو كل أوردي كاب 4 حزنا خدنا 5 خم كان تاني حمشين وشت 10 ودين أبز قصل حدش عمت أوروباويان كرتشين إسران شديشتن ون بركز ورو تجارب بشكلتنياتات تساتف والعدل كم تفتر قدس جبر مريم وسيخو يزارب ناي كرتش إسران شديشتن أوالد كونتينتال كانتان كلنا نسعر لنا بيس أي درجة التمزجة أبنا يسي عبيد شاطت خل كانتان لكن حزم مكرلنا أوردي أودت عمي أبى 11 إسرح مش شيء تتحيزيو تجري إثيوبيا ميخون أبى خالد عبتات بيز لخونا نايتي معماني بيز لخونا كامبتات ديو وي بروجكت نايم حز كرنينا أبتي سلطنا بدك توعاتيو بزايو تسفو تخلص الجاين أمانيل تولد مدهنن بدك أنستيو دما يرهفتو برهان فقارو مراوي تحدشن سركالم تاين كم سساتفو يفلت ጋንታ ኩዕሶ እግሪ ወልዋሎ ዩኒቨርሲቲ ዓዲግራት ንጸሓፊ ፌደሬሽን ኩዕሶ እግሪ ትግራይ ኣይተ ሞጎስ ተፈራ ዋና ካይድ ስራሕ ጌራ ሽማቶም ኣይተ ሞጎስ ተፈራ ኣብ ካብ ጥቅምቲ 1 2018 ዓ.ም ጀሚሮም ክሳብ መወዳእታ ዘመን ውድድር 2018 ዋና ካይድ ስራሕ ኮይኖም ከም ዝሰርሑ ኣመራርሓ ቦርድ እታ ጋንታ ኣላው ገይሩ ኣይተ ሞጎስ ተፈራ ብዘለዎም ድልውነት ትምህርቲ ስራሕ ልምድን ብቕዓት መሪሕነትን መሰረት ብምግባር ከም ዝተሓርዩ ድማ ተሓቢሩ ኣይተ ሞጎስ ተፈራ ጸሓፊ ፌደሬሽን ኩዕሶ እግሪ ትግራይ ኣብ ካልኦት በርኪ መሪሕነትን ነዊሕ እዋን ዝሰርሑን ዝመርሑን ከም ዝኾኑ ድማ ተገሊጹ ብስነ ልቦናን ኣካልን ዝተሃነፀ ትውልዲ ንምህናፅ ኣብ ሰገናት ክስራሕ ከም ዝግባእ ተሓቢሩ ብርሃነ በየነ أعمامن كلتهمن بزبالة زمحيش اللهم سلطنة أنكرام يوسدو كم زلوا أولاد سلطنة تحت 17 عامات بروجكت كويس أجر لايف يزاربون نسنا أمرانهم تعمي الحجزنا سلطنة أنا نسدنا أو ذاتنا له عندنا قرت ما يرنينا كوعش حليف ونسنا مقارون وزحنا قرت ما يرنينا صبوا سلطنة مثلا سنة سلطة حوسي كون اللي أنكر كوتش للينا حرف سنة مثلا تجاتي بتعمل دسيلوم يوم جاتو وتيتنا لحرفيو وتم عملات بروجكت برتيعون بمسرح عبز قصل حدات عامتات ناب عبيت قانتات بمصنبر زحشه درجان مبصح رأى لنا يبلوم هل التفلالي قانتات هاجرنا وكلنا لكنجاتو كاولله ملا تግራይ كملا تግራይ نجاتنا ندل احنا بقى زنا تግራይ كلات لله تاي باللات كلات لا انك اتيدلي بوننا دما مقدن يول ولا يول بتوسن كله لا انا ግን رايك ግብራን ይሆን بول ቀሚ ጀመራ ብላዕሊ ደረጃ ጽሕን ሃገሪን ቤተሰብን ምኽራዒ ካብ ክለው ደረጃ ለለ ዘውዝኒ ዓመት ለውጥናስ ኣብ መላ ወጻዋታታት ንምካይዲ ብሰንኪ ዘጋጠመው ኩናት ተሃስዮም ጸንሑ ሰገናትን መናእሰይን ካብ ዘየድሊ ቦታ ብምዕቃብ ናብ ስልጠና ክመጹን ክእለቶን ከማዕብሉን ሰፋሕቲ ስራሕቲ ከም ዝሰርሑ ዝገለጸ ድማ ኣሰልጣኒ እቲ ፕሮጀክት ምስግና ጊደ እዩ አንደር 17 ማለት ነው ብጣዕሚ ልዝዮም
أبص خمس تجري لكساتفو بزح لوطات بزح تشالنج لخونة ترينينغنا تشينج لخونة ترينينغ لا سرحنا لحشة نقدر لكسرحو ياو أبص خمس سلالة بعد ما نس لو لقيناه أندر 17 أتيوم ياو لحشة انكسكاسي لجورلو كاولا لا كشاخذ لهم صناعة يوطيت لا زوم تيمز يوم بزح شواتا سعرهم يوم دس بالشواتا تيكي تاكا شواتا باسينج فوتبول لا تشواتنا ياو لحشة انكسكاسي لا جبرنا لكلن كلوات ياو لحشة كانت مرت الوستالو صبو صراحة صريحنا أنا زعمت الزمالة بتوسخ دما أبزع عمزي بتجري زكاير والدرات بولس وصيد بمرأي نوع عبيت كانت نحريلون كمون نخالط بروجكتات مرأية بمخان تصفات تجري زخون سبورتانيات إن بقعلون كخون كنسرحنا يلو تأصل تاني زعمت زي مرأيات لكنقول نوع الناس تواصل هم كانت لايف ليلة بزح عين التلم الحزنة ينقرنيو لتجري وكيلهم كولا لهاجرهم لو كل مينس لكن فتر نوع الناس تواصل هاجرنا نخلينا مع خل مسلطاني كوع سجر لايف أبا استفرالي كل عدم زركبو أسات كل تميت سلطانتي سجنات بمحاز سلطانا نهاب التركب مصاري صوتا وانج عالم 2026 هجرات أفريقيا بمكاد يركب لومي أفس خايدو قدمات جابون نيجامبيا 4-3 ديمقراطيك ريبابليك كونغو نيتوغو 1-0 ايفوري كوست ني سيشيلس 7-0 سنغال ندو السودان 5-0 بزخنا وصيت رتيان السودان مس موريتانيا ابزا كايد قدم دما بمعار وصيت 0-0 تزازيمو هاجرات اوروبا مصاري صوتنا مكادين دركبا لومي ون بستفرالي قدمات قطلو لومي قطل كامشي لومي مشت 3-4 بلجيم مس سمين مقدونيا فرنساي مس أذربيجان سمين أيرلند مس يوكرين جرمن مس لوزمبرغ سويدن مس سويسرلاند سمين أيرلند مس سلوفاكيا كوسوفو مس سلوفينيا صوتن كايدان صواحون بشمون تقدمات كسالت يوم بخالي زينا أوسترياوي أسلطان غانتا كريستال بالاس وليفر غلاسنر بولت أسلطاني ورح مسكرم توهايلهم تمريصهم لو بفرمال الإنجليز أبزورحي كريستال بالاس هبزا كايرتهم سلسة قدمات أبي بريمير ليج إنجليز نويست هام يونايتدن ليفربولن رتيعيا مس سندرلاند ما بمعروتي 0-0 تفلاليا كريستال بالاس أبي بريمير ليج إنجليز أبي ورح مسكرم ليش سعرت بحتاوت غانتاونيا اتي أسلطاني نفرما جزئيو نتشلمات توهيبو غانتا كريستال بالاس أبي بريمير ليج إنجليز شوعت قدمات كايدا زاغيد 10 نوتي حزادما أبشاشة درجات تركب تصواتي غانتا مانشستر سيتي إيرلينغ هالاند بلوز تصواتي ورح مسكرم بريمير ليج إنجليز خوينون تمزيزو اتي تصواتي 5 جول أمزجيبيو 1 جول لما نكعسو تخون ان جول تخون كعسو كم زقبله صبصا بي بي سي يزخخل باركس تهوركم ادمسنا لما عتحكم تصواص فردي مسلمين كره هبل أستاذ دقائق حبيركم صنحة زينا 1 ساعة أبز تخنبيتو كرات سماعتي أستير جبرسلوس سرحتي تكنيكنا تقدر مسارحتنا يوهان حبيرنا صنحو سنة جزيكم لكم